جبتي لي التمر د نتنياهو والتمر ديال شنقريحه، غادي نشري التمر ديال نتنياهو. وهذه الفتوى هذه مش هذه الفتوى، ماشي فتوى، هذا التصرف مني قائم على الشرع، ماشي قائم على الهوى. كيفاش درتي؟ نتنياهو لم يفعل في ولا في شعبي ولا في المملكة من السوء والشر مثل ما فعله شنقريحه. نتنياهو ما طرش 350 ألف مغربي يوم العيد بحولي معلق. شنقريحه فعلها. نتنياهو ما غلقش علينا الحدود والاجواء والغاز ومنع الطيارة ديال الدراري يمشيو يلعبوا الكره. نتنياهو ما صانعليش الدولة ديال الكرتون ويريد تقسيم المملكة المغربية الى قسمين. نتنياهو ما كيخسرش الاموال بالملايير من اجل تسليحي وتجهيزي ونفقة النفقة في المواقع وفي قول انت في المؤتمرات العالمية من اجل شراء الدمم ديال الدويلات هنا وهناك من اجل كسب الاعتراف البوليزاريو. نتنياهو ما عملش هذا الشيء. ولكن كيأدي نتنياهو ما عملش هذا الشيء. انا دابا كمملكه مغربية، نتنياهو ما عملش فيا هذا الشيء. شنقريحه عمل فيا الويل. ولا.